trucs, des flacons en plastique, mais là, il y a la compte. D'abord, on est dans le même labo, vous voyez manger la pomme. Non, c'est pas. C'est le même. Les plus important, c'est de réaliser. بعد 15 يوم إن شاء الله سنبدأ مسار التفاوض مع صيدال حتى تكون مخابر البحث لجامعة هواري بمدين للعلوم والتكنولوجيا بباب الزوار مراكز للبحث والتطوير توضع تحت تصرف صيدال. ويا بوكو دوت برودوي اللي شفتهم اليوم اللي نقدروا نشتغلوا فيهم كما قال معالي الوزير ان شاء الله على 15 يوم نتلاقاو في صيدال ونسيو باش نجسدوا في ارضيه الواقع هذا تو لي بروجي هذو لي بروجي اللي راهم عندكم